السلام عليكم. في هذا l'exemple كنا خرجنا لي revenus ياش ابارتير من هاد لي دوني لي revenus اللي كيبان لنا في هاد لي كورب ولا في هاد الغراف هما لي دوني اللي دخلنا هنايا مانيوالمون، يعني دخلناهم بيدينا. الهدف ديالنا هو هاد لي revenus ندخلوهم، هاد لي revenus هاد الشارت جرافيك ديالنا انها لي دوني ديالها تجيبهم منين؟ من لا طابل سميتها فاكتور. هاد لا طابل فاكتور غيكون فيها كل فاكتور عندها لا دات ديالها وعندها المونطون ديالها. دونك خصنا كل اني غيكون فيه بليزيور فاكتور، يعني خصنا نشوفوا طريقه باش نجمعوا المونطون ديال كل اني بوحدو، ومن هادوك لي مونطون المونطون ديال 2010 نديروا له كالكول ونحطوه كمعطى في هاد السيري، عاوتاني ندوزو 2011 و 2012 ونشوفوا واش كاين شي روكات في تمكننا اننا دينا روغروبمون ديال لي مونطون ديال شاك مونطون ديال لي فاكتور ديال شاك اني. يعني بغينا نجمعو بور شاك اني، حيت كل اني ما يكونش عندي فاكتور وحده، يكونوا بليزيور فاكتور. دونك نحاولوا نفتحوا اكسس ديالنا، فيها باس نفتحوا لا باز دوني دي بي ستوك ديالنا. دونك دي بي ستوك، دونك هاد لا باز دوني دي بي ستوك ديجا راها عندنا فين في قلب بروجي سي شارب باش نعقلوا لي الشومان ديالها. دوك غنمشي ندير غنكريي اون اوتر طابل، غنسميها مود كرياسيون، غنسميها فاكتور هي اوكي. دونك هنا غنديرو ليدونتيفيون غيكون اوتو انكريمون، غنديرو لو بري المونطون ديال لا فاكتور، المونطون ديال لا فاكتور غيكون دو تيب. كاين هنا تيب مونيتير، يعني ممكن نديرو تيب مونيتير. كاين باغ اكزومبل لا دات ديال لا فاكتور فوقاش غتكون دات، نديرلها فاكتور دات اف دات، وهنا غيكون التيب ديالها دو تيب دات. دونك غنحاولو نبريسيزيو الفورما ديالها باش يكون فيها جوست لا دات. ندير هادي باغ اكزومبل وغنفيرمي. هي نورمالمون لا فاكتور كتكون لي لواحد لا كوموند، دونك لا كوموند نيميرو لا كوموند، يعني في لا موديليزاسيون ريال يعني خصها تكون كاينه هنايا اي دي باغ اكزومبل كوموند. بيسك حنا ما عندناش لا طابل كوموند، واصلا هاد لا كولون باغي تصيرها هي في هاد ليطاب اللي غنديرو. دونك هنا كاين ندير اي دي كوموند باش نقولو هادي لا فاكتور وهادي تكون نيميريك باش نعرفوا هاد لا فاكتور لي شمن كوموند. دونك هنا غنسوبريميو هاد لا لين هذا، بيسك انه اصلا ما نحتاجوش في هاد الحاله هادي، سواء كان كاين ولا ما كانش كاين. دونك غنرجع اونغوجيستري وغنفتح فيرمي وغنفتح لا طابل فاكتور ونحاول ناليمونتيها باغ كالك. قلنا ليدونتيفيون راه اوتو انكريمونت، هنا غنكتب اون فالور. هنا لا دات غنمشي نكتب باغ اكزومبل لا دات، نبدا بلا دات 2010 يقدر يكون عندي بلوزيور فاكتور 2010 بحال دابا ندير هنا 20000 وهنا ندير عاوتاني لا ملي تبان لي ديال صافو دير ان هاد لا كولون ما سوبورطاش ديك المعلومه. دونك هنا 200000 هذيك، دونك غندير هنا عاوتاني هكا وغندير له حتى هادي 2010. غنزيدو واحد اخر، يعني 2010 عندي جوج ديال لي فاكتور. نقدروا نزيدو اوطون ديال 2010 مي الكالكول كيبقى الخدمه نفسها. دونك غندوز عاوتاني نديرو هنا اون فالور هكا، غنجي هنا غنديرلو هادي ديال هكا نديرلو 2011. عاوتاني بنفس الطريقه 2011 هنا غنديرو اون فالور وغنديرو هادي 2011 بحال 2011 هي عندي جوج، ولا نديرو عاوتاني هنا اون فالور غنديرو هنا 2012 غيكون عندي جوست وحده. هنا ندير 2012 هنا ندير 2012 هنا عاوتاني غيكون عندي واحد اخرين. دونك هنا نكتفيو بهذا القدر هذا. غندوز للكريي نشوفو واش كاينه شي روكات. انا خصني ندير المونطون، نجمع المونطون ديال لي فاكتور. نقدر ندوز كرياسيون دو روكات نفيرمي وندير هنا مود اس كيو ال. الا درت له سيليكت سوم وقلت له مونطون
somme montant قلت له دير لي لا سوم ديال لي مونطون ابارتيغ من لا طابل فاكتور. الا درت هاد لا روكيت هادي نشوفوا الريزولت اللي عطيني. دار المونطون ديالهم كاملين، ماشي هذا هو الهدف ديالنا، حيت هاد لا روكيت هادي ما عاد تفيدها، تعطيني المونطون غلوبال اللي حققنا من 2011 حتى 2013. هنايا ماشي هذا هو الهدف ديالنا، انا خاصني المونطون باغ اني، المونطون باغ اني. انا رجع للمود اس كيو ال. دونك ديجا شنو هي الطريقه باش نقد نتعرف على لاني ديال ديال واحد، لاني ديال لاني ديال اون فاكتور. دونك هنا نقد نقول له هي لاني فونكسيون ديجا بريديفيني ديال اف دات. قلت له لاني يعني شنو غيافيشي لنا دابا؟ غيافيشي لي لاني موراها لاني ديال شاك دات وحداها المونطون، ولكن هاد المونطون ماشي ديال كل اني، هاد المونطون غيكون المونطون جلوبال. يعني غنلقى ان دونك الى اكزيكوتينا كيعطينا هاد الميساج هذا. علاش؟ لان قلت له لاني ديري الصوم، غيجمع على الصوم ديال كلشي، ولكن لا صوم ديال كلشي ماشي هو لا صوم ديال ديك لاني اللي حنا عزلنا هنايا. دونك هاد الصوم يعطينا ديال كلشي. يعني لا نزول انا بعدا هاد الصوم كونترول اكس ونكزيكوت. دوك عطاني دابا يعني ديك لا فونكسيون عطاتني لاني دي زاني اللي كاينين مزيان. دوك غنرجعو للمود اس كيو ال. هنا لا بغيت نخدم الصوم خصني لابد نقول له هاد لا صوم غيديرو باغ اني، هاد لا صوم غيديرو باغ اني. غادي نسميها باغ اكزومبل اني، نقول له هاد لا صوم يديرو باغ اني. وهنا هو الضوء ملي كنقول له شي حاجه باغ بور شاك اني عطيني المونطون لا صوم، يعني ماشي ديال كلشي. هنا الضوء ديالاش ديال واحد لا فونكسيون واحد اللي هي جروب باي وهنا كنعطيوه ياش هادي جروب باي غنقول له اني، يعني بور شاك اني عطيني لا صوم. نحاولوا نديرو شي اكزيكسيون. دونك فونكسيون داغريغاسيون غنديرها هكا كونترول سي كونترول في اكزيكوتي. دونك كما كتشوفوا عطاني بور شاك اني عطاني المونطون، يعني دابا ديال 2010 عطاني 210,000. الا رجعنا لا طابل ها هي 200,000 زائد 10,000، هاهي 200,000 زائد 10,000. وبالنسبه للاخرين نفس الحاجه. دونك هنا نرجع للريزولطا، نرجع لا روكيت ديالي ها هي مود اس كيو ال. دونك هنا عطاني لاني وهاد لا صوم ديال المونطون قلنا له ديري لا صوم. هاد لا فونكسيون دابا غتولي خدامه على هادشي باش قلت له روغروبي، غادي روغروبي باغ اني. يعني ملي كنقول له روغروبي باغ اني بمعنى كنقول له ديري لا صوم ديال المونطون بور شاك اني. دونك هاد الفونكسيون غتعاوننا بزاف في التريتمون اللي باغي نديرو، في البروجي اللي باغي نديرو. دونك هنا غنرجعو عن هاد لا فونكسيون غنخليوها. غنفتحو دابا غنفتحو سي شارب ديالنا. فتح. دونك غندير هنا اوتر بوطون غنسميه، ندير بوطون واحد اخر. هذا هو البوطون اللي غيجيبني ابارتيغ من لا باز دون. كليكي اي جليسي، نسميه بوطون باز دون. نسميه هنا نسميه بوطون لا شارجي ابارتيغ من لا باز دو دون. نكليكي على هاد البوطون. دونك اول حاجه نستافدو منها هي هاد الكود، هاد الشيء هذا نسجلو اونغوجيستريسو. نسجل هاد لا باز دوني هادي ديالنا اونغوجيستريسو. دونك قلنا بلي راه ديجا اوفيرت، واش قلنا له ما تسجلش. دونك غنرجع نشوفو ها هي فاكتور لا روكيت création de requête fermé mode SQL. غنخلي لا روكيت مشات لا روكيت. دونك هنا لا روكيت ما فيها باس غنذكروها مجموعين سيليكت يير ديال دات، يعني يعطيني لاني غيسميه از لا كولون. السميه د لا كولون غيسميه اني.
وهنا عيدي لي فروم، ماشي غنقول له الحاجه الثانيه عيدي لي لا سوم ديال اش ديال لي مونطون، لا سوم ديال لي مونطون فروم كال طابل، فروم لا طابل فاكتور. هنا غنقول له دير لي لا سوم ديال المونطون باغ اني، دونك هنا غنجي هكا وغنقول له جروب باي، هذاك لا سوم ما ديرش لا سوم جلوبال ديال كلشي، دير لا سوم بور شاك اني. في هذه الحاله هذه لا فونكسيون اللي كتمكننا باش نديرو هادشي هو جروب باي، جروب باي، ونقول له هادي لان جروب باي ان، يعني عطيني لا سوم بور شاك. ملي كنقولوا جروب باي يعني باغ ولا بور شاك، باغ اني يعني لا سوم لكل ان. اكزيكوتي هو عطانا الريزولتا، وهادشي هو هداك. نرجع هاد لا روكيت نسجلوها باش ما نضيعوهاش عاوتاني. روكيت اونغوجيستري، روكيت 4 فاكتور. دونك هنا حنا مافيشين غير لي طابل. دونك هنا نزول الكوش لي كوشي لي طابل. دونك غنمشي كاع كاريمون ناخد نديرو مود اس كيو ال type d'objet tâche table requête formulaire état tous les objets access، tous les objets access باش تبان لي لا روكيت ديالها هي روكيت 14 ها هي. دونك عندي لا اونجستري. شوفوا لنا الشومان ديال لا باز دوني ها هي سي شارب ار ام ا كذا. دونك غنفيرمي هاد لا باز دوني هادي، غنمشي غنديبلاسيها ها هي فيديو لايف سي شارب بروجيكت ها هي هنا. لا باز دوني هي هادي غنكوبيها كوبي ونحطها كاريمون على الاكستيريور هنا كولي. نرجع للسي شارب. دونك هنا غنمشي اول حاجه نديرو اوتي، اوتي كونيكسيون على باز دوني، نمشي نحدد لها الشومان ديالها. دونك هنا ها هي لا باز دوني ديالنا، اوفرير اوكي تيست كونيكسيون اي اوكي. دونك هنا هكا استفدنا حنا خدينا لا شين دو كونيكسيون. اول حاجه كنحتاجو هي هاد لا شين دو كونيكسيون كونترول سي. عندك على هاد شارجي بي دي ونبداو البروغراماسيون ديال هاد البوطون. دونك هنا كونيكسيون string connexion string égal نعطيو ديك لاشين دو كونيكسيون ديالنا، نعطيوه لاشين دو كونيكسيون. دونك هادي غنزولها هنا عندي هكا. دونك حددنا لاشين دو كونيكسيون. دونك باش نبوانتي على فيغ اون باز دوني كنحتاجو او ال او دي بي كونيكسيون، او ال او دي بي كونيكسيون كونيكسيون. عندي هنا دي بي ايغال نيو او ال او دي بي كونيكسيون، وهادي كتاخدهم بارامتر ديالها معلومات على لا باز دوني اللي عند منها الدرايفر اللي غنخدمو ومنها الشومان ديالها. دونك هنا باش نخدم او ال او دي بي كونيكسيون خصني امبورتي او ال او دي بي. دونك مورا دونك هنا او ال او دي بي كوموند غنسميها، هذا هو السيد اللي كيتكلم بالاكزيكسيون ديال الكوموند ديالنا. غنقول له سي ام دي ايغال نيو او ال او دي بي كوموند. شنو كنعطيوه؟ كنعطيوه لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو زائد لا روكيت كنعطيوه ياش لا باز دو دوني دي بي. دونك غنحاولوا ان لا باز دوني ديالنا نفتحوها افون. غنقول له دي بي بوين اوبن، هاهي تفتحات لا باز دوني. اي ابخي دونك هنا خصني نحدد لا روكيت ديالنا اللي غنكزيكوتيو. غنديرو ستريم كويري ايغال ايغال، وهنا نكتب لا روكيت ديالنا فيها باش نمشيو لا باز دوني ديالنا مباشره نفتحوها وناخدو لا روكيت ديالنا. دونك اكتيفي لو كونتوني فيرمي، نمشي لا روكيت اللي كانت لا روكيت 14 ها هي مود اس كيو ال، مود اس كيو ال، وناخدو هاد لا روكيت.
دونك لا كولون الثاني ما فيها باس هو نسميه از ام تي. دونك نكوبي لا روكيت ديالي، نمشي هنا، نمشيو هذا كونترول في بوان فيرغول. دونك هنا حددنا لا روكيت اللي باغيين اكزيكوتيو. دونك لا كولون الاول هو لاني، اي لا كولون الثاني هو ياش هو المونطون. دونك هنا هاد الكويري غندوزوها اون بارامتر ديال سي ام دي كوموند، اي ابخي غنديرو بوكل ديالنا، خصنا الريزولتا نيكزيكوتيو بعدا لا كوموند ديالنا سي ام دي بوان اكزيكوت ريدر، والريزولتا نحطوها فواحد لوبجي بتيب او ال دي بي داتا ريدر، انا نسميها ار اس. دونك الريزولتا ديال ليكزيكسيون د هاد لا كوموند غتحط لي في هاد لوبجي هذا. يكفي دابا اننا نديرو واحد البوكل وايل ياش ار اس بوان ريد. دونك كاين دي لين هنا غنقولو له لا لين اللي كيمكنني باش انني ناجوتي فين في التشارت ديالي هو هذا. نكوبي هاد لا لين هذا هنا نكوليه. دونك قلنا له ديس بوان شارت ان بوان سيري. شمن سيري دابا؟ هذا هو السميه ديال السيري. نشوفو حنا السيري شنو سميناها. راه ديجا عندنا السيري سميتو ريفوني، دونك غنخليو ريفوني. دونك شكون اكس؟ اكس غيكون هو لاني، اكس غيكون هو لاني، يعني هو ار اس دو زيرو، لان ار اس دو زيرو هو لاني ياك. والمونطون هو ار اس دو ان. دونك هنا ار اس دو ان، لان هاد لا روكيت اول حاجه كتعطينا هي لاني، ثاني حاجه هو المونطون. ار اس دو زيرو هو لاني، يعني هنا نحطو لاني مورا نحطو المونطون فديك الشارت جرافيك. اي ابخي غنقولو له سي ام دي بوان dispose et غنديرو db بوان close. اي نحاولو نيكزيكوتيو لا روكيت ديالنا ما فيها باس. الا كانت شي تراي هنا اي اسيي بحال اللي كنقولو اسيي تيكزيكوتي هاد لا روكيت هادي كاتش اكسبشن. هنا ندير اكسبشن او اكس هكا، اي نافيشي واحد ميساج بوكس نقولو له بوان شاو، نقولو له او اكس بوان ميساج، اكس بوان ميساج بوان في. نجربو هنايا الحاجه اللي اجوتينا هي ار اس دو زيرو اللي هي لاني، اي موراها المونطون. يعني عاوتاني ندير المره الجايه لاني ديال لا لين الجاي بالمونطون ديالو نيكزيكوتيو. شوفوا هاد ليغور ديالاش. دونك هنا سيكونس ديشابمون، يعني شي هادي خصنا نديروها هكا. كليكي على هاد البوطون شارجي بي دي. دونك هو عطاني 2010 شحال مونطون، 2011 شحال مونطون، 2012 شحال مونطون. حنا مازال عندنا واحد السيري واحد اخر شارج. انا باغي بور شاك سيري يعطيني هذا لوان المونطون. نورمالمون فاكتور كتكون بالتيفيا، بغيت وحداها يعطيني اور تاكس شحال، اور تاكس شحال، ويعطيني الطو ديال التيفيا شحال. دونك غنحاولو نزيدوهم هنايا. دونك غنرجع ديجا لا روكيت ديالنا، غنرجع ياش لا فورم ديالنا، وغنزيدو هنا دي سيري ريفوني مداخل. دونك السيري هذا السيري ديالنا غنسميه هذاك لو فوني الاول غنسميه باغ اكزومبل اللي سميتو ريفوني غنسميه تو تاكس كومبريز. دونك هنا غندير له السميه ديالو تي تي سي، تي تي سي. دونك هذا الثاني غنسميه مونطون اور تاكس سون تي في. وغنزيد واحد السيري واحد اخر غنسميه مونطون تي في، هذا القيمه ديال تي في.
Donc, montant TVA et le montant de TVA. On dit le OK. يعني دابا عندي 3 سيري غنحاول نكليك على هذا البوطون هذا. دونك هذا الاول اللي كان كيبان لنا هنا شكون هو هذا. هاد لي دوني هادو هما ديال ار اس دو 1 شكون هي. هذا هو المونطون تو تاكس غنديرو هكا دوبل تو تاكس كومبري. شنو كيساوي؟ كيساوي كونفيرت بوان تو دوبل شكون ار اس دو 1 هذاك هو تي تي سي. هو نديرو هنا كونترول سي بوان فيرغول. دونك هنا وهنا عندي تي تي سي بحال اللي قبل ديك لا فالور حولتها لدوبل وحطيتها هنا واخا. دونك هذا سميتو تو تاكس كومبري. دونك دابا الا بغينا المونطون اور تاكس. المونطون اور تاكس غنديرو دوبل ام اش تي ايكال نورمالمون كيساوي تي تي سي فوا شحال باعتبار ان تي في اعتبروها هي 20% فوا 0,8. دونك بحال اللي كنزولو 20% نضرب في 0,8 هذا هو المونطون اور تاكس. دونك غنزيد واحد الكولون هنا واحد اخر غنقول له اجوتي لاني غيبقى نفسه يعني في نفس لاني. هنا غنقول له مونطون ام اش تي غنقول له شحال هي اجوتي اجوتي ام اش تي اي ابخي دوبل غنقول له مونطون هذاك تو تاكس كومبري ام اش تي شنو بقى لنا مونطون تي في يعني يكفي اننا نديرو تي تي سي ناقص ام اش تي بوان فيرغول ونزيدو لا كولون ديالها هنا كونترول سي كونترول في نسميه ام تي في هكا وهنا نديرو ام تي في دونك خدينا المونطون ديال لا فاكتور مشينا خدينا المونطون اور تاكس اكزيكوتور شارجي. دونك كاين شي دونك قلنا ام تي في انتروفابل يعني هذا تاع اللي سميناه ماجيسكول. دونك غنديرو ام تي في كونترول اس مونطون ديال تي في باك لا شارجي. دونك هو عطاني هذا هو المدخول هذا هو بداخل انكلو تي في تو تاكس كومبري. هذا ما فيش تي في وهذا هو المونطون ديال تي في اللي غيتخلص.